عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ هيا لاباس، كيما تبغي روحها كلها كاع، روحها روحها. نروحو من جهة تهويدة تاع طريق ال port هادي، نهودو والطرق المحفرين. ميدو حرز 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 ميدو، ادخل في البويه الحديدة. حرز حرز. marché ميشلي باش نبدل الساعة، ساعة بيلاني غدوه ما غدوه ما غدوه ما جابوا لهم هذاك الحوت عليه ال vache دوري تبيعه. واش ندير؟ يبيع الدورات، تبيع تيلابيا ولا تيلابيا. علاش بان؟ عليه تاع الدورات باين، دور ناكلوه normal. بصح قال لك هذاك تيلابيا من جديد 55000 كيلومتر، والله ما نعرف. شتي في التلفزيون تربى في البحر، كون جا في البحر. يكثروا منا يولي امور الحوت ينقص. لا ايوا هادشي تاع يكثروا، كاش غير deux modèles، كاين اللي يتربى، كاين هو. ربي لك الحوت. لا كاين دور، شوف اللي يتربوا قدروا يربوهم، كاين dorade، كاين هذا تيلابيا، كاين loup de mer، loup de mer ثاني كيتربوا. هادو اللي يتربوا، هادو تلقاهم l'élevage بزاف، الشيء الاخر ما كاش. بربي ساكتين ما بين الميقات. لا لا رايحين خميستي، نروحو على خميستي، على خميستي. les domaines منا لوبي، على لوبي منا تال تحت. اليوم نهار بارد، برد راه، برد راه، راه هاك خير منا خاوي. الناس بتشوف حوانيت، تشوف لا على اساس parking. هذا والبوني صاحبنا ما يخرجش علينا parking. كيما كان يسير شافنا صامتين غلبنا الله. يلا حتى داك النيكرو ما يهضرش معانا كاع، ما ينوي شقاتني حق. لا consulat تاع اسبانيا منا دخلنا لداخل من خميستي. هذيك بنيه تاع بكري كي centre-ville. فات ما جيت la Bastide داخل ما كان والو، كنت غنمشي شباب تمر شباب. ما بقاش. واه شتا شتا واه شايفها تخمم كيما انا. هذا هو يجيب الشي لا شي. oui بصح problème كون ما يشروش عليه، ماشي يخدم حتى يشرو عليه. وكاين شي اتصالات. بغيت ناكل كرتيكا باش نقاتل نقول محمد. حبس كاع، حبس دخلت كاع عند حد تاع la Bastide، هي غتشوف تلاقى نقول له محمد ما جبتش انا. كي نولو حبسو عند حيبون يتقاطع شي كاين قاشي قبلها. نشوف حتى كون بيضاء ولا هذاك البارح مش عارف نخلي شي عندك يحيى في طوم فما 17000 spécial. بزاف 17000. شاد لك داك بطاطا 7000، بطاطا 7000 كيلو، وماشي ديال كيلو. اللي جاي عبد الله ما قلت لك عبد الله ما بدهاش بدي. بصح عبد الله ما بدهاش بصح قلت لك واش هذيك اللقطة تا ما هذيك اللقطة ماشي نضا يديرها نبي خلعت كي قلت لك ربي الاولين ما شعلش موراها كي قلت لك شيت عليه. باني زوج فريت قدامي تردح. كون كنت انا وحدي ما اتامنيش يا سيدي. قلت لك زعما ماشي مدايرها. شنو؟ شحال داير غلطه يا عرب. ديرها في السطره، فهمني. واما كلام تبقى على حساب عبد الله، عبد الله يقعد يكملها حتى 2:30 يكمل كاع اللي الاخر ويروح. هو كي راح هذه فور نروح له retard يقول لي ما كاينش. هو كي راح له بن حمزة صاي. حمزة جبدنا عليه راه قاعد نحكوا. حمزة يتصاحب تاع كندا. سلموا عليه، اني شحال ما عيطتلاش، لا غالب والله لا الوقت. كنت شفت نهضر معاه بالساعة، الوقت لا غالب والله لا الظروف. من circulation يوم centre-ville صاريت خميس قاعد تجي هكا. هنا BCR تاع الدولة تاع يبيعو تاع الصورة تاع يعيطولهم العربية. والله هنا تاع BCR. نرجعو عند la Grande Poste. هذاك عند كاري في l'enregistrement غادي يعيطولي. لا راني نسجل. لا بصح تسجل. نكمل. Circulation بزاف، خليها تمشي شوية ونكمل لكم. Connexion باش تكونيكتي غاية بصح باش تشارجي. بصح بالاخر تا كيطلع الاخر 10 minutes يطلع في ال 4G، بصح في ال fibre واحد نص ساعة ولا 8 minutes 10 minutes. راه دخلت على باستي، على عند القهوة هادي فوكونس pharmacie هذا قديم. واش تيكاو عجبني هاد الدار الصفراء، هاد الدار الصفراء تعجبني. هادي من هذيك تاع Yves Saint Laurent، من تحت منا تهود منا والدور. مشي عند TVA. وين؟ مشي عند بولفاسون. لا داخل، ماك شايفها؟ شايفها شي 6 لا داخل منا منا. طبيعي. شافت كوسيمو داخل، هو داخل البار هنا هذا. ها انا قلت لك عرس نيتي فيه عرس داخل البار هذا موريتانيا. ماشي تعشى تغلقها. انا قال لي ناخذ نقول لك انت ما عيطلكش؟ ما عملنيش مش عارف. علاه؟ اليوم خميس الخميس انا خص فطور نروح. علاش عندك خميس؟ ونجيب بنجي غير باش نروح نجيب بنتي ونطلع للباب. شقي 8 ما quand même غادي ندخل هذيك هي 7:30 ندخل ونتقطع ندخل. 8 كون فطور. انا ما قاليش قلت لي عيط لك. لا قال لي هضر معاه كنت معاه في ال réception. خاطر انا كي قال لي عطيني التليفون حسب مازال ما قال لك. كان قايل لك تماك. لا ما قاليش، انا كي لحقت ال réception فتحي كان هو طالع، قلت له سلام 6:47 قال لي بلي قالنا ديما تلاقيت معاه وقلت علاش كاين، قال لي على العرس. ما زاد تليفونه سما حسب شوف راني نشوف غير مختار قال لا غير مختار شنو ما فهمهاش نيشان. مختار قال لي لا قال لي هكا ها شنو يقول. لا قال مختار انا نسحقك نهار الخميس و l'auto منا. Des fois كاين شي ناس اللي اختفاهم. مختار ما بغاش قال لك انا كيما قال لي اي راك معروض قال لي ما نجيش. شايف براسك La Grande Poste. انا ما نجيش tout droit. انا لا انا قال لي واحد انا كون فطور فطور شكون ما غاديش يجي. هذا بيا انا كي قلت لي العشاء راهي جاتني قلت oui هذه مش عارف. بزيد الخميس على بالي نجيب بنتي بالقايد نطلع نحطهم على بالي غادي نوصل. انا زعما وصلت تمتم وكاع هذيك ما تعرف. اي السلام عليكم. كمل الحديث مع صاحبي ونكمل. عندنا عرس تاع واحد ولد واحد يخدم معنا باركوله. السلام عليكم.